5. جيد. 1. احنا تعبنا. 2. تعبنا من البداية. 3، 4، وهذا الخامس. هيجي ايش قد هاي؟ اثنين؟ اثنين. Okay، واحد. لا. اثنين. هاي على خطواتك. اصعب شيء علي اني اقبض المربع اللي انا ساهمه به. واحد، هذا واحد. يلا. ايش قد هاي؟ خمسة. شنو هاي عمي كله؟ واحد، شنو؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، X X شيء. لا والله. شنو مو على. اليوم؟ ثلاثة، واحد. والله مغلوب اليوم. اثنين، ثلاثة. يلا. هاي شنو نفس الاكسات هواي؟ ستة، واحد، اثنين، X، ثلاثة، أربعة، X، خمسة، ستة، X. شنو اليوم؟ والله مو عدالة، لا. واحد. شنو؟ خلصين خلصين خلصين. ما عندي حظ. بسرعة بسرعة. ايش قد هاي؟ أول، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، لا، يلا، خمسة، ستة، يلا سهلة. يا رب، الستة انا هي شنو؟ اثنين، اثنين، بسرعة بسرعة. هاي واحد. يلا يلا. وهذا اثنين. هاي هدية، هاي هدية. شيل واحد. الله عليكم، هاي عدالة؟ ثلاث مرات تجي ستة وانا كلها اثنينات. ثلاثة، أربعة، X. شنو اليوم؟ غلبناها، يلا ارتاحيتي؟ اللي وصلوا لهاي اللحظة بالفيديو خلي يكتب لنا النتيجة بالتعليقات على مود شنو؟ حتى تحصلون خصم اذا جيتوا بمعهد سجلتوا من الاول.